La force centrifuge هي اللي تتلوحك خارج ال virage. الاله تتحسب الملايين د الموتور بشحال تي كابري. انت شوف هاد الدورة اللي غندور هكا كي تيسوقوا في الالمان. شنو هما العوامل اللي تيلعبوا دور باش الموتور يدخل في ال virage؟ السلام عليكم، فيديو جديد. هذا ال test الثاني اللي غيكون بالكاميرا جديدة DJI Osmo، واخا Osmo Action 6. كنت déjà درت ليها test بالليل، شفتو pas mal، كان الظلام صورات زوين، mais ماشي بهذاك ال résultat اللي كنت ننتظر، حيت كنت داير settings automatique. نخرج شي مرة بالليل وندير settings ديالي ونشوف، حيت كان واخا حيت اوتوماتيك تطلع من ال ISO، مشات تطلع من ال ISO تجي بحال بعض الخطرات بحال تجي مضبه، ماشي مضبه فيها تشاش. نمشيو طول ندور على اليمين. واليوم مجرب واحد ال mode ال custom، تا هو من السبب علاش خديت هاد الكاميرا. custom mode هو هاد ال sensor اللي في الكاميرا مربع. دابا يمكن لي ندير content يوتيوب بحال اللي غتشوفوا دابا، ومن غير content يوتيوب بلا ما نقلب الكاميرا يمكن لي ندير content بالنسبة للانستغرام، تيك توك، فيسبوك، زعما شي حاجة في التليفون. ما الطريقة اللي دزمنا باش نصورش بالليل ونشوفوا ال compte rendu. Mais بهاد ال custom زعما تتصور les plateformes بجوج، تصور بال 4K وهي فيها ال 8K. نديرو شي خرجه اخرى نصورو بال 8K، ونديرو شي خرجه اخرى نصورو بال 8K، ونديرو هذاك ال ND filters. ND filters تيجي بحال داكشي ديال الافلام، فهمتي؟ تيجي واحد ال blur. حنا غاديين واش نجربو بشوية بشوية. يا ربي يوقف هاد. انت شوف هاد الدورة اللي غندور هكا كي تيسوقوا في الالمان. انا تندور على اليسار، هادو اللي قدامي شي يدوروا، فهمتي؟ ما تنكبرش الدورة. هاد القضية تجيني pratique، فهمتي؟ مع مشي كل اخر داير ال signal تجي وش الدور. Normalement كاينين في شي بلدان تتكبر الدورة، فهمتي؟ تمشي تتفوتو عاد تدور على اليسار تيفوتك هو. هادي خطر، حيت كاين خطر ديال ال collision. المهم هاد الصراحة هادي في الالمان واعرة فيهم، كي هاد الدورة اللي تيدورو تكون ناضيه. شحال الساعة؟ 4. 4 لا يكون ال trafic شوية مجهد. ناري ناري مول الطوموبيل، الطوموبيل شاد الضد مع البوس اصاحبي. زعما كاينين شي وحدين والله ماشي يفكروا، عندهم ال IQ ديال température ambiante. تيزي. المهم هادي كنتي تتفرج في اليوتيوب، دابا غنبدا نشرح شي لعيبات لواحد ال projet كنت دايرو في انستغرام. واحد كان دار واحد ملاحظة، ال projet اللي كنت صايبت هو واحد الاله تتحسب الملايين ديال الموتور بشحال تيكابري، تحسب ال G-force والسرعة بال GPS. المهم بالنسبة الملايين، راه واحد كان قال لي كان شي يكون فرق ما بين الموتور لا كان قصير ولا كان طويل. كنت برهنت ليه بان لا، بان الطول ديال الموتور كاع ماشي لعب دور باش تتحسب الملايين ديال الموتور بشحال الزاوية اللي تيميل بها. المهم سير نبدا في الفيديو اللي غنبدا نشرح فيها. خصني نلقى بعدا الدخلة. الدنيا quand même عامرة. شنو؟ Nice، هادي VW فولكس فاجن مستيليا. شنو هما؟ زيد زيد زيد. شنو هما العوامل؟ شنو هما العوامل اللي تيلعبوا دور باش الموتور يدخل في ال virage؟ حيت واحد كان قال لي خصك دير الزاوية الامنة باش ال virage تدخل ليه. ساعة باش دير الزاوية الامنة راه ماشي سهلة، راه شبه مستحيل. زعما بغيتي تجي تطبقها في جيتي بغيتي تطبقها في العالم الحقيقي. علاش؟ حيت اولا حنا les motards باش نسوقو virage باش تكون عينك ميزانك باش تحس به. انا نعطيك بحال واحد المثال، ندخل للدار نشرح لك كيفاش. فميشا تكون دابا في شي حلبة السباق يمكن لك تحسب هادشي، حيت تكون équipe كبيرة باش يكون عندك الوقت باش يكونوا معاك بزاف ديال les ingénieurs، وش تكون الحلبة معروفة العبارات ديالها يمكن لك تحسب كل شيء. اما بالنسبة للفيراجات انت غادي دير خرجه، ما عرفتش انايا خرجه دير وحده يكونوا فيها واحد 50 virage ولا 20 virage، حيت العوامل اللي تيلعبوا دور، حيت العوامل اللي تيلعبوا دور. عندك اول حاجة انت تدخل في virage كلشي يلوحك للجهة الاخرى. بالالمانيه تنقول لك Zentrifugalkraft، بالفرونسي واقيلا la force centrifuge هي اللي تتلوحك خارج ال virage. فالعلاقه ديال هاد la force centrifuge شنو هي؟ هي الوزن في السرعة اس 2 على R. R هو الشعاع ديال ال virage. السرعة اس 2 يعني السرعة تتلعب في دور كبير. لا دوبلتي السرعة ف la force تتكون، فلا دوبلتي السرعة ف la force تتكون 4 د المرات اكثر، عليها فتتلاح. و le rayon الشعاع ديال ال virage هو تيلعب دور، فكل ما تيكون الشعاع ال virage مزير كل ما تتكون السرعة كبيرة. حتى انا ماشي السرعة، كل ما تيكون الشعاع مزير كل ما تتكون la force كبيرة، ولكن كل ما تيكون الشعاع كبير زعما virage واسع كل ما تتكون la force صغيرة. ثاني حاجة وهو le poids ديال الموتور، الوزن ديال الموتور والوزن ديال اللي سايق الموتور. وهذا مركز الثقل، مركز الثقل ديال الموتور ومركز الثقل ديال اللي سايق الموتور تجمعهم بجوج. وثاني حاجة اللي مهمة وهو واحد ال coefficient ديال الاحتكاك اللي تيكون ما بين الروايض قلنا coefficient ديال الاحتكاك اللي تيكون ما بين الروايض، حلو هادي، تيكون ما بين الروايض والزفت زعما الشارع. coefficient ديال الاحتكاك حتى هو صعيب تحدو، حيت كل نوع ديال الروايض، كل ماركة ديال الروايض عندها coefficient في شكل، كل طريق حتى هي عندها coefficient في شكل. ولا بغيتي دير هادي بالنسبة لواحد خارج هادي راه ما يمكنش. اما الا كنتي في السباقات بحال MotoGP الطوموبيلات حتى هما فراه خصك تحسب هادشي، حيت تما اي حاجة صغيرة تتلعب دور كبير. الموتور هادو هما العوامل اللي قلنا. فاول حاجة عندنا la force centrifuge اللي العلاقة ديالها هي m v au carré على R. v هي السرعة باش غادا، و m الوزن ديالك، و R هو الشعاع ديال ال virage. ثاني حاجة هو الثقل ديال الموتور والثقل ديال ال motard. شنو اخر شي لعب مركز الثقل ديال الموتور ومركز الثقل ديال ال motard. شنو ثالث اخر شي لعب coefficient ديال الاحتكاك ما بين الطريق وما بين ال pneu. ولا بغينا عاوتاني نمشيو بعيد سير الريح حتى هو، ولكن الريح حتى هو راه غيلعب دور. المهم غتكون هذه هي الفيديو ديال اليوم، جربنا هاد ال settings. انا غنمشي نقضي واحد الغرض.